بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إمام المتقين وسيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فهذا هو المجلس الثاني في سورة الرعد. يبدأ بقول الله تبارك وتعالى: قل من رب السماوات والأرض قل الله. هذه الآية الكريمة فيها إقامة الحجة على المشركين الذين يعبدون مع الله تعالى آلهة أخرى، ومعظم الآيات الكريمة فيها مناقشة لهؤلاء وإقامة للحجة عليهم. وكما أسلفت في درس ماض أن مناقشة المشركين ومجادلتهم في توحيد الربوبية يلزمهم أو يلزم من عنده عقل منهم أن يقر بتوحيد الألوهية، بينما واقعهم بخلاف هذا، فهم قد أقروا بتوحيد الربوبية ولكنهم جحدوا توحيد الألوهية، كما قال سبحانه في آيات كثيرة: ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى يؤفكون، ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز العليم. فهم يعترفون أن الله تعالى هو الخالق، هو الرازق، هو المحيي، هو المميت، ولكن إذا قيل لهم اعبدوا الله وحده لا شريك له نفروا. فالله جل وعلا يقول: قل من رب السماوات والأرض، من الذي خلق السماوات؟ من خالقهما؟ من مدبرهما؟ فسيقولون الله. فهم يقرون بأن الله هو الخالق، خالق السماوات والأرض. إذا أجابوك أنت يا محمد قل لهم: أفاتخذتم من دونه أولياء؟ إذا سألتهم فأجابوا بأن الله تعالى هو الخالق وهو الرازق والذي خلق السماوات والأرض، قل لهم: كيف اتخذتم من دونه أولياء؟ يعني أنكم مع إقراركم بأن الله جل وعلا خالق السماوات والأرض اتخذتم من دونه أولياء فعبدتموهم من دون الله، يعني الأصنام. لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا، وإذا كانوا لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا فمن باب أولى أنهم لا يملكون لغيرهم. وقد أكد الله جل وعلا هذا المعنى في آيات كثيرة، كما قال سبحانه: ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله. وقال: اتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. وقال تعالى: والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. والعجب أن بعض المسلمين ولا سيما من ينتسب إلى أهل العلم تجده يكثر من الحديث عن توحيد الربوبية وينسى توحيد الألوهية أو توحيد العبادة الذي أرسلت الرسل وأنزلت الكتب من أجله وبيانه. حتى إن بعض الناس تجد دائما حديثه عن توحيد الربوبية، وهو حق، لكن أيضا لا بد أن يستنتج من حديثه عن توحيد الربوبية الحديث عن توحيد الألوهية، توحيد العبادة، إفراد الله تعالى وحده بالعبادة لا شريك له. فإن الله يقول: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. ويقول: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. فإذا أقروا هنا الآيات الكريمة تتدرج بهم من الإقرار بتوحيد الربوبية إلى الإقرار بماذا؟ بتوحيد الألوهية، توحيد العبادة، إفراد الله تعالى وحده بالعبادة.
ما الذي جعل، وهذا أمر محزن، ما الذي جعل بعض بلاد المسلمين الآن جعلها مرتعا للشرك بالله عز وجل؟ إلا غفلة بعض أهل العلم في هاتيك البلاد عن بيان توحيد العبادة، بيان توحيد الألوهية. فتجد الإنسان يقول الله هو الخالق الرازق المحيي المميت، هذا حق، لكنه ماذا؟ تجده يعبد مع الله إلهة أخرى، يتوجه إلى قبور من يسمونهم بالأولياء والأضرحة ويدعوهم من دون الله، ويقول يا سيد فلان اشفع لي وأنا في حسبك ارزقني ولدا. هذا هو الشرك، لأن هذا هو الدعاء، لأن الدعاء هو العبادة كما قال النبي عليه الصلاة والسلام، الدعاء هو العبادة، وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. والشرك أن يصرف الإنسان شيئا من العبادة لغير الله عز وجل. والله جل وعلا قال في أول سورة الأحقاف، قال الله جل وعلا والذين كفروا عما أنذروا معرضون. قال الله جل وعلا حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى والذين كفروا عما أنذروا معرضون قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. فينبغي علينا معاشر المسلمين أن نولي توحيد العبادة، توحيد الألوهية، أن نوليه اهتماما كبيرا، لأن هذا النوع من أنواع التوحيد هو الذي ضل فيه أكثر الناس. أما توحيد الربوبية فكما ترون الآن المشركون يعترفون بهم. فالله جل وعلا هنا قال إذا كنتم تقرون بتوحيد الربوبية يجب أن تقروا بتوحيد الألوهية. قل أفاتخذتم من دونه أولياء، يعني مع إقراركم بأن الله هو الخالق خالق السماوات والأرض اتخذتم من دونه أولياء عبدتموهم من دون الله وهم لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا فكيف يملكون لكم؟ ثم ضرب جل وعلا لهم مثلا فقال قل هل يستوي الأعمى والبصير؟ قل هل يستوي الأعمى والبصير؟ صح عن مجاهد قال أما الأعمى والبصير فالكافر والمؤمن وأما الظلمات والنور فالهدى والضلالة، كما قال تعالى وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور إن أنت إلا نذير. أم هل تستوي إذن كما لا يستوي المؤمن والكافر ولا تستوي الظلمات والنور لا يستوي الكفر والإيمان، لا يستوي الموحد الذي يعبد الله وحده لا شريك له ويصرف جميع أنواع العبادة كالذبح والنذر والاستعانة والاستغاثة والتوكل يصرفها لله وحده لا شريك له من إنسان يخلط في هذا الأمر، من إنسان لا يخل بتوحيد العبادة، ينذر لغير الله، يذبح لغير الله، يحلف بغير الله، يتوكل على غير الله، يستعين في حوائجه بغير الله، يدعو الغائبين والموتى أن يقضوا له حوائج وأن يشفوا مريضه وأن يسعفوه. هذا هو الشرك. فهنا يقول الله جل وعلا أم جعلوا لله، أي جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه، حتى أن بعضهم والعياذ بالله لو قلت له احلف بالله في أمر من الأمور ربما تحتاج أنك تحلفه يحلف بالله ويكذب، لكن لو قلت له احلف بالولي فلان وأن تكذب قال أعوذ بالله أحلف ما أستطيع أحلف. يعني معنى هذا أنه يعظم المخلوق والعياذ بالله أعظم من تعظيم الخالق. يعني وهذا واضح، أنت لا تتهمه، أنت من فمه تدينه من فعله. فالله جل وعلا يقول أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه اشتبه
اشتبه ما خلقوه بما خلق الله، فلا يدرون ما خلق الله وما خلق آلهتهم. قل الله خالق كل شيء وهو واحد القهار. والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.